اهلا وسهلا غزالاتي. غنصايب انا وياكم واحد الوصفه اللي واحد المكون عجيب وغتعجبكم بزاف وعنده فوائد كثيره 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 على الشعر المتقصف المتضرر التالف، اللي باغيه تحيد القشره، اللي باغيه شعرها ما يبقاش يطيح. حنا كنعرفوا حنا النساء كنا كنعانيو من تساقط الشعر، وهاد الوصفه راه رائعه وغتعجبكم بزاف. تابعوا معايا المقادير وضروري تكملوا الفيديو حتى الاخير باش تستافدوا مزيان من الفوائد ديالها. وشكرا لكم. ما تنسوش تدعموني في القناه ديالي، ديروا الاشتراك ولايك وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد. وكنبغيكم بزاف وبفضلكم باش انا مستمره، وان شاء الله المزيد من العطاء يا رب. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا الغزالات ديالي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة يا رب. اليوم مرحبا بكم في القناة ديالي. اليوم ان شاء الله مع فيديو جديد. ما تنسوش الدعم ديالكم ليا، اشتراك ولايك وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد. اليوم ان شاء الله غنعطيو واحد الوصفه اللي رائعه للشعر، اللي كتعاني من تقصف الشعر، من اللي شعرها متضرر، اللي ما كيطوالش، اللي شعرها فيه القشره. اليوم ان شاء الله غنلقاو الحل لهاد المشاكل ان شاء الله كلها. كما كتشوفوا معايا عندي المكون الاساسي اللي هو الخوخ اللي عنده بزاف ديال الفوائد على الشعر. كيقوي البصيلات ديال الشعر، كيغذي الشعر، كيجعلو صحي وقوي. كما كتشوفوا عندي واحد الخوخه اللي تكون رطبه شويه ما قاصحاش، باش منين نديروها في الخلاط الكهربائي بسرعه تطحن لينا. وعندي كما كتشوفوا معايا زيت جوز الهند اللي غني عن التعريف، اللي كيساعد في تدفق الدم لفروه الراس، وبذلك كتزداد البصيلات ديال الشعر قوه. وعندي زيت الارغان. زيت الارغان الغني عن التعريف، اللي فيه بزاف ديال الفيتامينات، وفيه فيتامين او اللي كيوقف التساقط ديال الشعر، يساعد البصيلات ديال الشعر في النمو من جديد. وعندي كما كتشوفوا معايا لالويفيرا. لالويفيرا الغنية عن التعريف او الصبار، اللي كتحافظ على فروة الرأس وكتخليها نظيفة وكتحيد القشرة، وفيها بزاف ديال الفيتامينات والمعادن اللي كتساعد في تقوية الشعر والنمو ديالو من جديد. والبنات بالنسبة اللي شعرها طويل دير جوج خوخات يكونوا رطبين ديرهم. ودابا البنات غندوزو لطريقه التحضير. خليكم معايا لغايه نهايه الفيديو باش تستافدوا من الوصفه والطريقه ديالها. دابا غندوزو لطريقه التحضير. كما كتشوفوا غناخد سكين وغنقي الخوخه من القشره، لان غناخدو غير الوسطاني ديالها.
بعد ما تجانس الخليط مع بعضياته غنديروه لشعرنا، نخليوه واحد ساعتين او ساعتين ونص. لي شعرها متقصف بزاف ومضرر بزاف تخليه حتى ل3 سوايع ما كاين حتى شي مشكل، كلها مواد طبيعيه ما عندها حتى شي ضرر على الشعر. كنعرفوا الالويفيرا، زيت جوز الهند، زيت الارغان، كلهم فوائدهم كثيره وغنيه عن التعريف. نتمنى ان شاء الله تعجبكم الوصفه. وكيف ما كنعرفوا دابا الصيف يعني الشعر كيتضرر بالاشعه ديال الشمس، كيتضرر بالبحار، يعني بالخصوص الناس اللي تيصبغوا شعرهم. وخا انا ضد ديك الفكره ديال الصباغه، انا ما صراحه ما عمرني ما صبغت شعري لانه كنعرفوا الصباغه كتقرد الشعر. المهم نتمنى تعجبكم الوصفه ونتمنى تشجعوني، ديروا لي اشتراك في القناه ديالي، ديروا لي جيم، وما تنسوش التعليق وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد ديالي. وان شاء الله ما تنسوش تعلقوا لي الا عجباتكم الوصفه وتشجيعاتكم باش انا كنستمر. وكنشكركم بزاف، والى اللقاء في وصفه جديده ان شاء الله يا ربي، ونتمنى تعجبكم الوصفه.